خير الحاج. واش كان الحاج لاباس؟ لاباس مليح شوية؟ الحمد لله. الحمد لله. 2000 كيلو على الحاج، كلشي غلا. سخانه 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 سخانه، ما بغاتش تطيح الشتا. واش نديرو؟ ان شاء الله تطيح، ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله تطيح ان شاء الله. الله خير وليدي. ان شاء الله دخلت عليكم في الخير ان شاء الله. ان شاء الله وليدي ان شاء الله. ربي ينورك الحاج، ربي ينورك ان شاء الله. الحاج الحاج الله يبارك. وليدي خير ما جابك. الله يسلمك الحاج. جيتك على الطفلة تاعك مريم. وين تعرفها؟ جيتك بالحلال الحاج، بالحلال الحاج، ما تعكرش فيا، بالحلال الحاج. أو بالحلال. صافي دارت annonce في ال journal، هي تحوس على رجل طويل، طويل من العاصمة. وانا شفت روحي قلت انا هو واقيلا المكتوب تاعها ان شاء الله يكتب ربي. وانا كي سقسيت على famille تاعكم قلت الله يبارك، يكتب ربي هنا هذا هو نسيبي ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يكون مكتوب بيناتنا ان شاء الله. الله يبارك. تسمى بنتي خلات الخدمة والسكنه وتحوس على واحد طويلة، هكذا في رايك انت يا؟ اذا انت كروان انت هذه حاجة سهلة زعما، انت في بانت لك سهلة هذه. ما نعرف. ها؟ حاجة سهلة، ماشي حاجة سهلة. صدقني بالله 3 سنين وانا نضرب في سباغيتي ونبات واقف باش درت la taille هذه. طول طول الحاج. شوف الله يبارك. راك خلعتني هنايا. ربي يخليك الحاج، ربي يخليك الحاج، ربي يخليك الحاج، الله يبارك الحاج. والخدمة؟ ها؟ الخدمة؟ إيه. نخدم في ال port تاع غردايه، نعس الفلايك صافي نستفهم انا. مليح مليح في ال port تاع غردايه. كيفاش؟ ولا غردايه عندهم port؟ وانت الحاجة راك تمسخر بيا، كاين اللي يخدم دوكا يفرج ربي، بالك يكتب ربي ونخدم عند نسيبي ان شاء الله. تخدم عند نسيبك؟ هذه مليحة. نعصر شوف مع الطول الله يبارك، قهوة يا الحاج. مليح. نعاونك نعطيك خدمة ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا لي برا تعرف تعصر. الله يسلمك. قول لي والسكنه وين تسكن وليدي؟ السكنة شوف الحاج، كاين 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 chambre، كاين chambre. وشنو برك الحاج، كاين مشكل يعني، هو ماشي مشكل يعني، تقول مشكل ماشي مشكل، حاجة شغل حاجة خفيفة يعني، وشنو نلقاو لها مفاهمه ان شاء الله. affaire تاع وقت برك هذا كيفاش نفريوها انا، parce que انا عندي خويا يخدم يبات معايا في chambre، هو des fois يخدم الليل، نهار يخدم الليل انا نبات في chambre تي، ونهار ما نخدمش هاني جاي نبات عند نسيبي ان شاء الله. فرحه واش دير فرحه. والله عندك القراجم يا الحاج الله يبارك. القراجم؟ الله يبارك. قول لي. انا الحاج. والدراري؟ واش بيهم؟ كيفاش دير؟ وين ديرهم؟ هذوك هذيك ما كاينش مشكل الحاج، وكاين اللي حقول لهذاك الحاجة ان شاء الله الوقت هذاك ما كاينش مشكل. نجيبهم عند نسيبي، نجيبهم عند نسيبي. انت تولي تبغي ولادي ان شاء الله، نجيبهم عند نسيبي وراهم قاعدين عند نسيبي. ولا كانوا بزاف نبعث واحد عند عمتو الوهران، والثاني نديه اسمو القسنطينه عند عمتو، ما كاينش مشكل. ولا زادوا بزاف نصدقهم ولادي، كاينش مشكل. allez صدق صدقه. ولا وليدي يسمك الله؟ الحسين. شوف الحسين وليدي، انت خاطيك الشراب وما يشبه من ذلك. شوف الحاج، 35 سنة في عمري ما كاش نهار خطاني، ما كاش مشكل. والسهرة مين ذاك الحاج يعني كي توالي تعرف واحد يخيق ولا ها يمين نهار بنهار تكيف 2 باكيات، ولا كي نخدم عندك ونزيد الثالث ان شاء الله. مو الشمه لو كان نقول لك في الكوزينة دوك عندك على بالي واش راك طيب. غلط يا وليدي. الشمه لا لا خاطيني. خاطيك. والكيف؟ كيف كيف. شوف يا وليدي، في الحقيقة طوالة طويل الله يبارك. الله ينورك. كاين 2 حوايج اللي تصلح فيهم نتايا. وشنو هو الحاج؟ يا تروح تركب اللومباد ولا تلعب ال basket، هذا واش تصلح وليدي. صافي دوك انت الحاج راك جاي ضد المكتوب تاع بنتك. دوك بالك بنتك راهي تحوس على بنتك، على بالك زيد نقول لك واحد الكلمة انايا، بنتك اللي جيران كاع راهي دايرة la photo تاعهم ونص راهي تحلل على راجل يدير la photo. دوك جاها راجل الله يبارك راك تدور عليها الحاج. شاور بنتك بالك تقبل، روح شاورها، شاورها بالك تقبل ان شاء الله. لحظة يا خويا، روح الحاج، روح الحاج. شاور بنتي والله رجع وليدي سيدي ان شاء الله بالبركة ان شاء الله الحاج. ان شاء الله وليدي ربي يخليك. هاك عجبني الحاج، هاك عجبني calme. الله يبارك. الدار هذه كاع تولي تاعي ان شاء الله. دوك شي التلفزيون، مازال التلفزيون، داير التلفزيون كيما هذاك، ديك التلفزيون روح هذاك التلفزيون بدلو بدلو، الريدوات تبدلو بدلو كاع الدار هذه. شوف يا وليدي، الطالب تاعك راهو عندنا. بارك الله فيك. وراح يفوت ان شاء الله في la commission. تسمى ندرسوه ان شاء الله مع بنتي ان شاء الله. مليح مليح ان شاء الله، ونرجع لك بالخبر ان شاء الله. ان شاء الله الحاج الله ينورك. صافي فيها commission ولا؟ إيه فيها commission وليدي، واش نقول لك، هذه الله غالب. معليش معليش الحاج ربي يخليك ولا حاجة. الله يسلمك. عندكم numéro التليفون تاعي؟ عندنا كل شيء، عندنا كل شيء. بارك الله فيك. كل شيء، les numéros تاعك كاع عندنا. ربي يسمع الحاج. ولا commission هذه ما فيهاش معرفة ولا حاجة ولا؟ ان شاء الله تكون معرفة ان شاء الله، فيها خير فيها خير. فيها خير ان شاء الله. ايه باش الا تحتاج الخوخ ولا العنب نجيب لك. بارك الله فيك. ان شاء الله مستقبلا. الله ينورك. الله يسلمك الحاج، بقاو على خير. خلي تشينا خلي. الله ينورك. تبدا الكمية من دوك. هاي الحاج ندرسوا بها الملف. تلقاني الحاج، تلقاني في كتفك، تلقاني في كتفك. الله ينورك الحاج. مبروك علينا ان شاء الله الحاج. ان شاء الله. ما تطولوش عليا. ما نطولوش ما نطولوش. قولها للمدام، قولها دوك مازال يضرب في سباكيتي ان شاء الله. اليد الشهرين هذو لا تريبو الصور باش دخلوني. ان شاء الله. زيد نطول ان شاء الله. ان شاء الله زيد ولا ضرب ضرب سباكيتي. ان شاء الله الحاج الله ينورك. بقاو على خير الحاج. سلامة الحاج. وبديكم يعطيكم الصحة. الله يسلمك. صحيت صحيت. راني باغي ننقش، عطوني تشابو. مع حليب عمر يولي عندك زهر. حليب عمر يطول في العمر. حليب عمر يفكر في الصغر. ما عندكمش حليب بخالي عمر؟ ماما عندها ستار.